جماهير النادي الاهلي داخله عليا بتشتمني وبتهني وبتتهمني ان انا حقود وان انا حاسد وان انا يعني ايه عندي نوع من انواع الحرقان من رقم 25. علشان كل ده بقول ان رقم 25 بتاع الزمالك غير رقم 25 اللي بيلعب في الاهلي ومنتخب مصر، وان هو مهزوز ومش هو ده مستواه الحقيقي. طب يا جماعه، يا بس سؤال واحد بس لجماهير النادي الاهلي: ليه الازدواجيه في المعايير؟ يعني ايه الكلام ده؟ يعني بمنتهى البساطه هنضرب مثال صغير كده: كابتن رمضان صبحي. كابتن رمضان صبحي من ناشئين النادي الاهلي. الراجل طلع النادي الاهلي، طلعه ولمعه وخلاهن رمضانه وخلاهن العفيجي وخلاهن الكابيتانو، وهو ده المستقبل. كلام جميل. الراجل ده قال لك انا عايز احترف، ودوه الدوري الانجليزي. قعد سنه ما شافش النجيله، كان احتياطي طول السنه. النادي الاهلي اعاره من الدوري الانجليزي مره تانية، ولمعوا ولعبوا وقفوا على رجله، وبعد كده قال لك احنا ايه، نعيد شراؤه تاني من الفريق. تمام. بعد ما خلصوا كل حاجه مع الفريق، طبعا رمضان صبحي الفتره دي كلها كان منيمهم: وانا معاكم وما تقلقوش وانا اهلاوي، بس اصبروا عليا في التوقيع، انا هوقع بس اصبروا شويه، اصل دلوقتي انا مشغول، طب بعد الماتش الجاي. تمام. ومره واحده نمنا وصحينا لقينا رمضان صبحي فين؟ في بيراميدز. النادي الاهلي عمل ايه؟ اول حاجه عملها: شال صورته من على استاد السلام اللي كان النادي الاهلي مأجره. كلام جميل. طيب، وايه تاني؟ الجماهير مسكته فحتته شتيمه جوه الملعب وشتيمه على السوشيال ميديا. ليه؟ قال لك ده خاين، قال لك ده خنا، قال لك ده باع النادي الاهلي. كلام جميل. طيب، بالنسبه لاخونا رقم 25 نفس الكلام. امير مرتضى جابه من بلجيكا، محدش كان يعرف عنه حاجه، جبناه في الزمالك لمعناه، خلينا سوبر ستار. طب جدد يا عم. حاضر ان شاء الله. امال ايه؟ انا معاكم بعد الماتش الجاي، بعد الماتش اللي مش عارف ايه. وفي الاخر نمنا وصحينا 25 راح الاهلي. طب الاتنين عملوا ايه؟ الاتنين باعوا انديتهم. واحد قال لك انا مش مهم الفلوس، انا المهم عندي الطموح. التاني قال لك انا مش مهم الفلوس، المهم عندي الشغف. والله بقى الموضوع كله اللي مزعل جماهير الزمالك من 25، واللي مزعل جماهير الاهلي من رمضان صبحي: الخيانه. اللي عايز يسيبنا دي يسيبنا دي، لكن قول لنا يا اخي. تفضل تنيمنا تنيمنا وفي الاخر تقول لك انا مشيت. انا اللي طالبه بس العداله في المعايير. زي ما انت شايف ان ده صح وان ده غلط، المفروض نفس الكلام بالنسبه للزمالك. تشوف ان والله عندهم حق يهاجموا اللعيب ده عشان اللعيب ده خانهم. مش كده ولا ايه؟